عسلامة ومرحبا بكم. اليوم باش نحكيو على ال MLM point وكيفاش نتحصلوا على النقاط هذوما كيفاش يتحسبوا. دونك تو دابور خلينا نفهموا اش معناتها MLM. MLM هما les initiales متاع multi level marketing en anglais، وإلا بالفرنسية vente multiniveau، وإلا بالعربية التسويق الشبكي. دونك اخترت لكم تفسير بسيط جدا اللي هو la vente multiniveau repose sur un système de commercialisation d'un produit dans lequel des vendeurs forment et parrainent eux-mêmes d'autres vendeurs et touchent des commissions sur les ventes réalisées par ces filleuls. إيش معناتها؟ معناتها التسويق الشبكي هذا يعتمد على تسويق لمنتوج، بيان سور عن طريق لو باريناج يعني الرعاية، يعني لو فات اللي انت تعمل فريق وتدخل عباد للشبكة متاعك، وبيان سور انت تولي عندك عمولة على المبيعات متاع الفريق هذاك. دونك كيما تعرفوا احنا ديما نقولوا هذه الشبكة متاعنا يعني تشبه للشجرة، يعني انت مثلا دخل عباد اللي هما دي ديريكت المباشرين متاعك، هذا نقولوا احنا النيفو الاول. من بعديك العباد هذوك يدخلوا عباد اخرين، والاخرين يزيدوا يدخلوا يعني نيفو اخر، هذاك علاش اسمها لا فونت ملتي نيفو. نجمو نلقاو في لي ديفينيسيون زاده سكون ابل لا كوبتاسيون، يعني لا نوسيون دو كوبتاسيون اللي هي التعاون، يعني التسويق الشبكي هذا يعتمد على التعاون. دونك فوالا، وهوني توا باش نشوفوا وين نلقاوه في السيستم تاعنا، وين نجمو نلقاو لا ملام بوينت. دونك نمشيو للداشبورد كما تعرفوا على المنصة متاع أغفية. في الداشبورد باش نلقاو اللوطة في الأسفل، باش نلقاو عنا نقاط MLM point، وفي الأسفل بالكل نلقاو votre rang يعني رتبتك. هوني الرتبة متاعك يعني ملاحظة، يعني باش تلقاها بالطبيعة رتبتك حسب البلد متاعك، يعني في كان تونس وإلا الجزائر حاليا باش تلقى الرتبة متاعك حسب لي كونسيي. دونك احنا بيان سور نو سوم مرشدي حرفاء دي كونسيي كليون، دونك انت رتبتك بارابور للي كونسيي هذوما في بلدك. فوالا، دونك هذه حاجة باهية اللي انت تعرف روحك انت وين، تعرف روحك انت على الثنية الصحيحة ولا. حاجة أخرى لما لام بوينت راهو وين فما ايفنمون زادا باش تلقاوه يعاونكم. علاش؟ باش تعرف روحك انت قريب باش تربح لك التشالنج هذاك نتاع اغفيا ولا. بيان سور ان شاء الله تكونوا كل قراب وتربحوا لي تشالنج نتاع اغفيا. دونك كيما فسرت لكم الام ال بوينت هو اللي يخول لك باش تربح في اللي تشالنج. دونك خلينا توا نعرفوا كيفاش يتحسب هال MLM point. تو دابور لازمنا نعرفوا اللي هو يعتمد على ثلاثة حاجات مهمين جدا اللي هما également موجودين في الداشبورد. فوالا، في الأعلى باش تلقاو trois notions différentes اللي هما أولا le chiffre personnel، ثانيا le chiffre équipe، et ثالثا le chiffre personnel des directs. باهي، بالنسبة للشيفر personnel شمعناتها؟ comme son nom l'indique هو نقولوا احنا المعطيات الشخصية متاعك، معناها مبيعاتك في الشهر الحالي لو موا اون كور، شنية المجموع متاع المبيعات متاعك. بالنسبة للشيفر ايكيب تنفسروه من بعد، خلينا نفهم واش معناتها لو شيفر بيرسونيل دي ديريكت اللي هو مجموع مبيعات فريقك المباشر، يعني اللي انت دخلتهم، اللي انت تو ليزا باريني يعني ديريكتومون، هذوما هما شيفر بيرسونيل دي ديريكت. وحاجة أخرى نرجع للشيفر إيكيب اللي هو يجمع هذوما الزوز، يعني شيفر إيكيب راهو فيه ديجا لو شيفر بيرسونيل اللي انت عملته، فيه الشيفر متاع لي ديريكت متاعك يعني المباشرين، وفيه زادة الشيفر متاع الفريق ككل، يعني اللي دخلتهم واللي دخلوهم العباد اللي انت دخلتهم. فوالا كيما كنا نحكيو بكري لي نيفو الكل، دونك خدمة الفريق كاملا. فوالا، دونك هذوما لي نوسيون الثلاثة باش نعتمدوا عليهم في الكالكول متاع لام بوينت. اولا الشيفر بيرسونيل، دونك كل شهر بيان سور كل وين نعملو كوموند ب 150 اسي راهو تنضاف لنا نقطة في الام ال ام بوينت. دونك 150 اسي يساوي نقطة،
معناتها نفهموا اللي هو يتحسب selon un palier de 150 AC. كل وين تعمل 150 عندك نقطة. هذاك علاش 300 AC يساوي 2 نقاط. 450 AC اللي هي تخول لنا باش نعملوا الشيك كادو، باش ناخذوا الشيك كادو نتاعنا، هي تساوي 3 نقاط. وهكذا دواليك لين نوصلوا نجموا نفوتوا راهو 10 نقاط في الشهر، ولكن الماكس متاعنا في أغفية اللي تعطيهولنا أغفية في الأملان بوينت هو 10 نقاط حسب الشيفر بيرسونيل. باهي نمشيو توا للشيفر ايكيب اللي شفتوه بكري. الوغ الشيفر ايكيب اللي هو متاع ليكيب ككل. دونك كل وين ليكيبا كامله بما فيهم انت تعملوا 2 ملايين اسي عندكم 0.5 من النقاط، وكل ما يعمل الفريق 4 ملايين عندك نقطة. اش معناتها؟ معناتها هوني الباليي دو 4000 اسي 4000 اسي هي اللي تعطينا نقطة، 8000 اسي تعطينا 2 نقاط. وهوني بالنسبة للشيفر ايكيب الماكس اللي نجمو نتحصلوا عليه هو 40 نقطة في الشهر. هوني ملاحظة صغيرة نذكر بالنسبة للجزائر. احنا عنا في تونس 1 اسي يساوي 1 دينار تونسي، وبالنسبة للجزائر راهو 1 اسي يساوي 6.2 ألف جزيري و 62 دينار جزيري. Voilà. Alors, sinon, نتعداو les chiffres personnels des directs. chiffres personnels اللي يعملوه المباشرين متاعك اللي تحتك مباشرة كل شهر. كل واحد تحتك يعمل 450 اسي فأنت تنضاف لك نقطة. إذا كان عمل 4500 اسي تنضاف لك 10 نقاط. وهوني أكثر حد تنجم توصله هو 15 نقطة. هذاك علاش مهم برشا ان نخدموا على 450 ونشجعوا لي ديريكت وغير لي ديريكت غير المباشرين انهم يعملوا 450 نقطة. دونك نتعداو توا لو نومبر دي ديريكت اكتيف. اش معناتها؟ كل شهر احنا عنا عباد في فريقنا اللي هما يخدموا يعملوا في دي كوموند طلبيات. دونك وهوني سورتو باش نحكيو على لي ديريكت يعني المباشرين. دونك كل شهر كل واحد ديريكت مباشر تحتك اكتيف عندك عليه 0.1 من النقاط. وقت اللي يبدأ عندك 10 مباشرين تحتك اكتيف تاخو عليهم نقطة. اش معناتها؟ اش معناتها اكتيف؟ اكتيف معناتها كما قلت لكم واحد قاعد يعمل في لي كوموند الطلبيات، والطلبية المينيموم هي 100 دينار كما تعرفوا هي الفاليداسيون. فوالا 100 دينار ولا 100 اسي. دونك بالنسبة توا نمشيو نشوفوا لو باساج دو غراد بيرسونيل. هذا ايش معناتها؟ معناتها انت وقت اللي تطلع في الجراد قداش تنضاف لك من نقطة. دونك كل شهر وقت اللي تطلع انيماتور جونيور عندك 8 نقاط، تطلع سينيور عندك 12، تطلع اكسبير عندك 16 بوان، تطلع ليدر عندك 20 بوان، تطلع ماناجير عندك 25 بوان، تطلع ماناجير ارجون 30 بوان، 35 بوان pour روبي، or 50 points, diamant 70 points, émeraude 100 points, saphir 200 points. دونك وهوني باش نتعداو للباساج دو غراد دي ديريكت. اش معناتها؟ وقت اللي المباشرين اللي تحتك هما يطلعوا في الغراد قداش تنضاف لك من نقطة. دونك كل شهر كالعادة بيان سور لو كونت il se remet à zéro. كل ما يبدأ الشهر الحساب يعني يرجع للصفر. دونك ديما نحسبه بالشهر الحالي. دونك وقت اللي واحد تحتك مباشرة يطلع انيماتور جونيور عندك نقطة في الاملام، اذا طلع سينيور عندك 3 نقاط، اذا طلع لك اكسبير عندك 5 بوان، ليدر 7 بوان، ماناجير 10 بوان، ارجون 12 بوان، روبي 14 بوان، اور 16 بوان، diamant 18 points, émeraude 20 points, saphir 30 points. دونك فوالا هذا هو دونك كيفاش الكالكول نتاع الام بوينت. وكما شفتوا هوني راهو التركيز خاصة على لي ديريكت في الام بوينت. هذاك علاش ديما مهم انه احنا نكبروا الفريق بتاعنا، انه يكون عندنا برشا يعني شركاء تحتنا مباشرين تحتنا بالطبيعة. هذاك علاش ديما يلزمنا ندخلوا شركاء جدد.
وحظ موفق للجميع.